السلام. نتمنى تكونوا بخير وفي احسن الاحوال وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. معكم مره اخرى مريم، واليوم غنتكلموا على عقده اللغات الاجنبيه. ملي كنا صغار وحنا كنكبروا شويه بشويه وكنتعلموا، جا واحد الوقت فاش اكتشفنا انه كاين طريقه اخرى باش نعبروا على احاسيسنا ومشاعرنا، على احتياجاتنا وعلى افكارنا. انه كاين كلمات اخرى، وانه في مكان اخر من العالم كاين اطفال في اسره صغيره مثل الاسره ديالنا كيتكلموا بطريقه اخرى، بكلمات اخرى وبلغه اخرى. هنا اكتشفنا انه لغتنا اللي كنتواصلوا بها في محيطنا وفي مجتمعنا وفي هذه الاسره الصغيره ماشي هي اللغه الوحيده. انه في كل اسره صغيره بحال الاسره ديالنا وفي كل بقعه من بقاع الارض كاينه لغه مختلفه. كبرنا شويه ودخلنا المدرسه وبدينا كنتعلموا لغه اجنبيه اولى. بدا الامر بنوع من الحماس، كنتعلموا حروف جديده وكلمات جديده. كنفرحوا ملي كنجيو للام ديالنا والاب ديالنا وكنقولوا ليه كلمه جديده تعلمناها اليوم. وبقينا شويه بشويه كنتعلموا وكنزيدوا نتعرفوا على هذه اللغه الاجنبيه الجديده. لكن مع الوقت اكتشفنا اننا ما كنطقوش هذه اللغه بشكل صحيح كما كنطقوا لغتنا الام. اكتشفنا انه الزملاء ديالنا كيعرفوا مصطلحات اكثر منا، كينطقوا الجمل بشكل صحيح وما كيغلطوش. غلطنا الاول مره وتحرجنا، واحيانا ضحكوا علينا زملائنا، ومن هنا تربات عندنا عقده اللغات الاجنبيه. ممكن البعض يظن ان كلمه عقده مبالغ فيها بالنسبه لهذا الامر، لكن بعض الناس كيواجهوا هذا المشكل وكيوقف عقبه في وجههم وفي وجه اشياء كثيره بغاو يديروها في حياتهم. القلق او الرهاب من اللغات الاجنبيه، او كيف سميتو عقده اللغات الاجنبيه، هو امر ممكن تكونوا كتواجهوه وممكن تكونوا شفتوه او شهدتوا عليه عند زملائكم في القسم مثلا او اشخاص من عائلتكم. هذا الرهاب او الخوف من اللغات الاجنبيه نقدروا نردوه لثلاث اسباب اساسيه. اولا التخوف او الرهبه من التواصل، يعني ان الانسان عنده نوع من التخوف من التواصل مع الاخر، عنده واحد التراجع في تواصله مع الناس، عنده مشكل في التواصل. لهذا فهو كيخاف من اللغات الأجنبية بحكم أنها ماشي لغته الأم، بحكم أنه عنده هذا المشكل في التواصل بشكل عام. ثاني سبب هو القلق من الأداء والتخوف من الأداء بشكل سلبي، يعني أن الشخص كيخاف دائما من أنه في أي حاجة دارها يديرها بشكل سلبي. دائما عنده هذه الفكرة ديال ممكن ما نديرهاش مزيان، وكيخاف انه ما يديش الاشياء بشكل كامل او بشكل صحيح. لذلك كيتكون عنده هذا التخوف من اللغات ايضا. واخر سبب نقدروا نتكلموا عليه هو القلق من التقييم السلبي، اي ان الانسان عنده واحد القلق من نظره الاخرين ليه، كيخاف ان الاخرين يحكموا عليه بشكل سلبي، وبذلك في علاقته بهذه اللغات الاجنبيه كيخاف ان الاخر يحكم عليه بشكل سلبي انطلاقا من طريقه باش يتكلم بهذه اللغات الاجنبيه. ولا لاحظتوا معايا سببين من هذه الاسباب اللي هما التخوف من التقييم السلبي والتخوف من التواصل او رهبه التواصل، بجوج بهم متعلقين بالاخر. يعني نقدروا نقولوا ان السبب نوعا ما مبني على اهتمامنا بنظره الاخر ومبني على الاخر بشكل عام. يعني ان محيطنا كيلعب دور كبير في مدى تقبلنا للغات الاجنبيه، او يعني في مدى تعاملنا مع اللغات الأجنبية بشكل طبيعي وسلس، أو القلق والرهاب من هذه اللغات الأجنبية. ملي كنتكلموا على الآخر فإننا كنتكلموا على المحيط، كنتكلموا على الأسرة، وكنتكلموا أيضا على المدرسة. فالمصدر الأساسي لهذا الرهاب من اللغات الأجنبية كيجي من المدرسة، بحكم أن يعني تعلمنا اللغات الأجنبية كيبدا في المدرسة. فكما سبقت وقلت في المدرسة وحنا كنتعلموا لغة أجنبية لأول مرة أحيانا كنغلطوا، واغلبيتكم غيكون حضر ان لم يتعرض للموقف، فهو حضر الموقف غلط فيه التلميذ والزملاء ديالو ضحكوا عليه، او ابداو يعني واحد التصرف فيه شيء من التعجب او التهكم عليه. ان لم نقل تنمر فهو احيانا تيكون فقط سخريه، ولو كانت هذه السخريه كتبان لنا شيء بسيط يعني مجرد سلوكات طفوليه وصبيانيه، فبالنسبه للبعض منا كتخلف عنده اثار كبيره، كتاثر على مدى تقبله لهذه اللغات الاجنبيه ومدى قدرته على انه يتعلمها، وتقدر تاثر عليه يعني على المدى الطويل وما يقدرش يتعلم هذه اللغه، لانه في الذاكره ديالو بقات هذه الذكرى السلبيه على ديك اللغه، والاحساس بالحرج واحساس سلبي بزاف اللي سببوا ليه بالنسبه ليه سببته ليه هذه اللغه بالضبط.
فالآثار اللي تقدر ترتب على هاد الرهاب من اللغات الأجنبية أو عقدة اللغات الأجنبية كيف ما سميتها، أولها عدم الثقة في النفس. عدم الثقة في النفس سواء بشكل عام أو فقط في هذا الجانب ديال اللغات الأجنبية. فالإنسان اللي يواجه هذا المشكل في لغة جديدة عليه يقدر يعتبر أنه إنسان نوعا ما فاشل، بحكم أنها كانت تجربة تعلم فشل فيها. ولو لم يكن الأمر فشل في حد ذاته، فهذا التخوف أو هذا الموقف أو المواقف اللي مر منها كتخليه يحس بأنه فاشل، رغم أن الخطأ في التعلم شيء طبيعي جدا وعادي. لكن كما قلنا، إذا تعرض الإنسان لهذه المواقف في عمر صغير وخصوصا في بداية تعلم هذه اللغة، فهي كتخلي عنده آثار نفسية اللي كتقدر تستمر مع حياته كلها. ومن تأثيرات هذا التخوف من اللغات الأجنبية أيضا عدم قدرة الشخص على تذكر بعض المصطلحات اللي هو عارفها في هذه اللغة، أو عدم قدرته على استحضار كلمات وعبارات هو عارفها، يعني ماشي جديدة عليه، هو عارفها، ولكن فاش يكون مثلا في حوار كيلقى مشكل او كيلقى صعوبه في انه يتذكر هاد المصطلحات، بحكم انه عنده هاد التخوف وعنده هاد النقص في الثقه بالنسبه لهاد اللغه. وكمثال، احيانا فاش كنكونوا تحت شي توتر او شي ضغط، مثلا مقابله عمل او حوار مع شخص جديد علينا، فاحيانا كنكونوا عارفين واحد الكلمه، ولكن تحت هاد الضغط وهاد التوتر كنساوها وما كنقدروش نستحضروها في هذيك اللحظه. فهذا مثال بسيط، فما بالك بشخص عنده مشكل من هذه اللغه. فمن الطبيعي انه هذا العامل النفسي غيخليه ينسى او ما يستحضرش حتى كلمات واشياء هو عارفها، ويخليه ديما يحس بانه ناقص في هذه اللغه ولو كان كيبذل فيها مجهود. هذا المشكل يقدر ياثر ايضا على الطريقه باش كيشوف هذا الشخص اللغه الاجنبيه، سواء هذه اللغه بالضبط او مجموع اللغات الاجنبيه الاخرى. فهذا الشخص بدون شك إن كان يعني عايش هذه المواقف أو مر بهذه اللحظات، فهو غادي يكره هذه اللغة، غتبقى ديما بالنسبة ليه واحد السبب اللي خلاه يعني خلى عنده واحد الشعور سيء. وربما الا كان انه مضطر يعني يتعلم هذه اللغه من اجل الدراسه ديالو او العمل ديالو، فالامر غيكون صعيب عليه بزاف بسبب هذا الاحساس. فمثلا كاين شي ناس كيكونوا بذلوا مجهودات بزاف انهم يتعلموا شي لغه، ودائما ما تيلاحظوش تطور كبير او تقدم كبير، وكيتسائلوا علاش. والى جينا نشوفوا احيانا كنلقاو بان هاد الناس عندهم مشكل في تقبلهم لهاد اللغه من اصله. يعني مثلا كيتعلموا ليها لانهم مضطرين، ولكن هاد اللغه بالنسبه لهم يعني كحمل، ماشي ما فيهاش متعه في التعلم ديالها. ويقدر يكون السبب راجع لانه اللقاء الاول مع هاد اللغه او الخطوات الاولى في تعلم هاد اللغه كانت خطوات فيها يعني مشاكل او كانت فيها اخطاء. هذا علاش فاش نكونوا كنتعلموا شي لغه ونشوفوا باننا ما متقدمينش فيها بزاف، نعطيو راسنا واحد الوقت، نجلسوا مع راسنا واحد المده ونفكروا في مدى شغفنا بهذه اللغه، في مدى تقبلنا لهذه اللغه، ونتفكروا اذا كان عندنا شي احساس سلبي نحاولوا نغيروا هذه الفكره اللي عندنا عليها باش نتعلموها بشكل فعال واكثر متعه. ملي كنتكلم على الاسباب او الجهات المسؤوله على هذا التخوف اللي يقدر يكون عند الشخص، فما نساوش المجتمع اللي كنشوف بانه عنده دور كبير. الا تمعنا في الطريقه باش كيواجه المجتمع هذا الموضوع ديال اللغات الاجنبيه، فغنلاحظوا مجموعه من السلوكات السلبيه اللي كتاثر علينا كاشخاص وخصوصا كاطفال يلاه كيتعلموا لغات جديده. غنلاحظوا مثلا في معظم مجتمعاتنا العربيه نظره المجتمع للشخص اللي كيتكلم بلغات اجنبيه متعدده او على الاقل لغه اجنبيه وحده وكيتقنها، على انه شخص جيد، على انه شخص راقي، وعلى انه شخص واعي. فبهذا المجتمع أصبح ينظر للغة على أنها قيمة في حد ذاتها. إذا تكلمت باللغة الفرنسية أو الإنجليزية فأنت شخص مثقف وشخص واعي وشخص راقي، وربما كيدل على أنك من طبقة اجتماعية راقية. وإذا فالتعامل ديال بعض الناس معك يكون على أساس هذا العامل، وكيترتب عليه نوع من التمييز العنصري. صحيح أن إتقان اللغات الأجنبية هي مهارة مهمة ونقطة تحسب لأي شخص منا، لكن هذا ما كيعطيناش الحق أننا نعتبر الإنسان اللي ما كيتقنش لغة أجنبية معينة أو ما كيتقنش اللغات الأجنبية بشكل عام نعتبره إنسان ناقص أو إنسان غير واعي أو إنسان متخلف. وما كيعطيناش الحق نعاملوا اي انسان على اساس اللغات اللي كيعرفها واللغات اللي ما كيعرفهاش، فهي كما قلت ماشي قيمه وانما مهاره. نقطه اخرى كيهمني نشير ليها في هذا الموضوع هي طريقه باش كنتعاملوا مع الاطفال ديالنا باش نعلموهم اللغات الاجنبيه. كنشوفوا ان الاسر مؤخرا ولاو كيهتموا بزاف بتلقين اطفالهم اللغات على اختلافها. طبعا هذا شيء ايجابي جدا ونقطه تحسب للوالدين، لكن طريقه باش كنلقنوا لولادنا هاد اللغات الاجنبيه، طريقه باش كنقدموا لهم هاد اللغات وكندخلوها في برنامجهم، والفكره اللي كنعطيوهم عليها كتلعب دور كبير في مدى اتقانهم لهاد اللغات، مدى تقبلهم ليها، وكتاثر كذلك على شخصيتهم.
فإذا قدمنا هذه اللغات الأجنبية لأطفالنا على أنها واجب مفروض عليهم، أو على أنها معيار أو مقدار لمحبتنا لهم ورضانا عليهم، وعاقبناهم أو ضغطنا عليهم نفسيا في كل مرة غلطوا أو ما جابوش يعني نتائج مرضية بالنسبة لنا في هذه اللغات، فالأمر بالنسبة لهذا الطفل غيتحول من مهارة يقدر يكتسبها وتنفعه بزاف في حياته الدراسية والعملية إلى عقدة نفسية كتكبر معاه في كل مرة. فعود ما نعطيوه مهارة وأداة غتنفعه بزاف، كنعطيوه واحد الثقل وواحد الضغط نفسي غيخليه حتى ربما ينفر من هذه اللغة، علما انه الا عرفنا كيفاش نقدموها ليه، الا حاولنا اننا ندخلوا عامل المتعه والتشويق في التعلم ديال هذه اللغه ونقدمها لهذا الطفل على انها شيء ممتع، على انها لعبه، على انها تحدي بالنسبه ليه، فاحنا كنعاونوا هذا الطفل باش يتعلم هذه اللغه وهو مرتاح. وما نساوش اننا نواكبوا ولادنا. فالحوار والتواصل مع الاطفال سواء بالنسبه لهذه النقطه او لاي نقطه متعلقه بدراستهم او بحياتهم اليوميه فهو امر ايجابي بزاف. نحاولوا دائما يكون بيننا وبين اطفالنا واحد الموعد يومي اللي كيعاودوا لنا فيه على كيفاش دوزوا نهارهم، كيفاش قضاو نهارهم وشنو نتعلموا في هذا النهار. هذه الطريقه غتخلينا نعرفوا الاشياء الايجابيه وكذلك السلبيه في الوقت اللي كيقضيوه الاطفال ديالنا في المدرسه، وغتخلينا نعرفوا الا كان هذا الطفل تعرض لتنمر او تعرض يعني الموقف غيخليه حساس تجاه هذه اللغه، ونتداركوا الموضوع قبل ما يفوت الوقت. ومع احترامي الآراء مختلف الأشخاص، فشخصيا كنشوف أن تلقين اللغات الأجنبية ما خصوش ياخد مكان اللغة الأم. فالحرص ديال بعض الوالدين على أن أولادهم يتعلموا اللغات الأجنبية بحكم الأهمية ديالها في الآونة الحالية كيخليهم يتكلموا معاهم في البيت بهذه اللغات، حرصا منهم على أن أولادهم يولفوا هذه اللغات ويتكلموا بها بشكل سلس. شخصيا مع احترامي لكل الآراء كما قلت، فأنا كنشوف أنه في البيت نحاول نتكلموا مع أولادنا باللغة الأم ونخليو للغات الأجنبية برنامجها ووقتها الخاص. هذا ما كيعنيش أننا نغفلوا هذه اللغات المهمة، لكن في نفس الوقت ما كيعنيش أننا نرجعوا هذه اللغات لغة أصلية لولادنا، لما لذلك من أثر على شخصية أطفالنا. فمهما حاولنا أننا نحيدوا هذه اللغة الأم ونعلموا لهذا الطفل لغات أجنبية أخرى فهو ما غاديش يحس بالانتماء ليها، وغيلقى أن الأمريكي كيتكلم بالإنجليزية والفرنسي كيتكلم بالفرنسية، لكن هو مع أنه كيعرف هذه اللغات ما عندوش لغة خاصة به، لغة أم. لهذا فشخصيا كنشوف أن اللغة الأم لا تعوضها لغة أخرى، بل هي كتبقى نوع من الانتماء بالنسبة لكل شخص. كمثال وكنقطة أساسية اللي خلتني نفكر في هذا الموضوع، من خلال زيارتي لبعض البلدان الأجنبية وإقامتي بها لمدة معينة والاحتكاك مع أشخاص من مختلف الجنسيات، لاحظت واحد الأمر مهم، وبالخصوص في ماليزيا. لاحظت انه الاشخاص الماليزيين ملي كانوا كيتكلموا معنا، طبعا اللغه الاجنبيه الوحيده اللي كنا نقدروا نتواصلوا بها كانت هي الانجليزيه. الامر اللي لاحظت هو انه 99% تقريبا من الاشخاص اللي تعاملت معهم كانت في لغتهم الانجليزيه لكنه ماليزيه، يعني انه اللهجه ديالهم كانت تغلب على اللغه الانجليزيه ديالهم، لدرجه انه احيانا ما كنتش كنفهم نطقهم لبعض الكلمات. ولكن اللي لاحظت ايضا هو ان هاد الاشخاص ما كانوش في اي لحظه او في اي وقت محرجين او يعني منزعجين من كون هاد اللهجه كتغلب على لغتهم الانجليزيه اللي هي بالنسبه لهم لغه ثانيه. كانوا كيتكلموا باريحيه وكيتكلموا بانجليزيه يعني ملونه بلغتهم الام، ما كانش كيزعجهم الامر وحتى حنا ما كانش كيزعجنا. لكن اللي عجبني بزاف والهمني في هاد الناس هو انهم ما كانوش في اي لحظه وفي اي وقت متحرجين من لغتهم الام او من لكنتهم، بالعكس كانوا كيتكلموا باريحيه وبكل ثقه في النفس. لاحظت ان الفرنسيين ايضا عندهم لكنه معينه ملي كيتكلموا باللغه الانجليزيه، ولاحظت ايضا انهم عمرهم ما كيتحسوا من هذه اللكنه اللي كيطغاو عليها بعض طريقه نطق بعض الحروف الفرنسيه. هذه الاريحيه اللي كيتكلموا بها هاد الناس، هاد الثقه في النفس وهذا عدم التحرج من اللكنه الام هي اللي بغيت نوصل لكم كفكره بالنسبه لجميع الاشخاص اللي كيتعلموا لغه اجنبيه وهما في بدايه المشوار. بالنسبه للاطفال او التلاميذ صغار اللي عندهم مشاكل مع الفرنسيه او الانجليزيه كيحسوا بالذنب او كيحسوا بانهم اقل من زملائهم، بالنسبه لاي شخص كيتعلم لغه جديده وكيحس بالنقص لانه ما كيعرفش ليها كما بقيه الناس اللي معاه او كما فلان او فلان، كنقول لك بذل مجهود لكن ما تضغطش على نفسك. اللكنه او اللهجه اللي كتبان في لغتك الاجنبيه اللي جايه من لغتك الام ما خصهاش تخليك تحس بالاحراج، بالعكس كون فخور وانت كتكلم باللغات الاجنبيه الاخرى بطريقتك الخاصه. انت ماشي ملزم انك تعرف لغات اجنبيه، انت اختاريتي تتعلم لغات اجنبيه اخرى لانها غتعاونك في بزاف الاشياء. ولاي انسان كيعرف لغته الام فقط اللي كبر وهو كيسمعها من والديه ومن عائلته وفي المجتمع ديالو، كنقول لك ما عندكش علاش تحس بالاحراج. بحالك كاين بزاف الناس في العالم كله اللي كيعرفوا لغتهم فقط واللي معتزين بها وفخورين بها.
تعلم لغة أجنبية هو مزية، هو مهارة، وهو شيء إيجابي كيتزاد لينا. ما خصوش في أي وقت يكون عائق في وجهنا أو عائق في وجه أي حلم أو هدف بغينا نحققوه. الإحساس بالنقص لأننا ما كنعرفوش شي لغة خاصنا نوضعوا له نهاية. اللغة ما هي إلا مهارة، اللغة عمرها ما كانت قيمة. نتمنى رسالتي تكون وصلت لكم. شكرا على تتبعكم، نشوفكم في فيديو جديد. وإلا عجبتكم هذا الفيديو ما تنساوش تخليو لي دعمكم وتخليو لي تعليق لتحت واشتركوا بالقناة. شكرا وإلى اللقاء.